هلا والله بالشباب، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم جيتكم فيديو جديد، ان شاء الله يعجبكم. اليوم عندنا كيفية تهكير GTA San Andreas، طريقة سهلة وبسيطة بدون root، ما يحتاج اي شي من ال root. نحتاج هذا البرنامج الغشاش، احط لكم اياه بالوصف. و GTA تم نزلها. اول شي تروح، دقايق، نروح على اللعبة. مثل اذا انت اول شي منزلها جديدة، راح ابداها من البداية، تلعب اول مرحلة او اول مهمة، عمود تروح للبيت قبل الخزن. هسه شوي شوي راح اعلمكم. وهسه نروح للبيت على مود نخلص اول مهمة. اروح واجي او اروح وارجع لكم. مثل ما تشوفون شباب، هسه وصلت للبيت وانا راح اروح اسوي المهمة الاولى. راح اقطع بالمهمة الاولى على مود ما يضوجكم. اخلص المهمة وهم ارجع لكم، ماشي؟ مثل ما جاي تشوفون شباب، كملت اول مهمة وهسه نروح للبيت. نروح للبيت على الخزن جوا. هسه نروح نطب على الخزن. هذا وين؟ هذا المربع الازرق، تروحون عليه راح يطلع لك الاول والثاني. انت بياهو تريد تحط، انا راح احط بحفظ اثنين هذا لان حاط بالاول. طي okay. هسه تخرج من GTA، تخرج وين تروح؟ تروح على الغشاش، تطي تخطي، تطي حفظ اثنين لان احنا حفظنا هسه بحفظ اثنين. نطيه اياه، تنتظر لحد ما يحمل. تطي صح على نهائي، درع max المال الى نهائي، تطي ابدا مطلوب، ابد ما تصير عليك نجوم. سيارة هاي عد اعمال الشغب اذا تريد، احترام الجلد، هاي عضلات الدون، ذن بعد بقية تعرفوهن. هاي اسلحة هنا، هاي اسلحة شو يسمونها، المهم. هيدر المقاتلة، الطيارة الحربية، هاي تطوها هنا حفظ، هاي تطوه حفظ راح يحفظ لكم السيرفر مثل ما اسميه اني، كيفكم انتم شو تريد تسموه سموه. هسه نرجع وين؟ نرجع هسه على، هسه اول ما تطبون على GTA تبدون اللعبة، ما تدوسون هذا، تدوسون هذا المربع او المثلث، تدوسونه وتدوسون النوب هذا، وتدوسون على الخزن الثاني اللي خزنتوه او الخزن الاول اللي انتم راح تخزنون خزن اول. تطبون على اللعبة راح تتهكر، الاسلحة اللي سويتهن بالسيرفر وغيرهن، الاسلحة. اتمنى صوتي واضح لان هوا وهاي. هسه مثل ما جاي تشوفون تهكر كل شي، الفلوس والدم، الدم راح يلمض بس عادي ما يقل ابدا. هذا السلاح اللي سميت لكم اياه، ما عرفت اسميه لكم، هذا السلاح. شوف مثلا هسه هذا الشرطي ما تصير عليك نجمات ابد، قنابل ما تموت، بس اذا متت ببطن السيارة راح يوخر الهكر مال الدم. ايش تسوي؟ تخرج من اللعبة والنوب تطب عليها نفس الطريقة بس بدون ما تلعب بالحفظ. وهاي نهاية الفيديو، اذا عجبك الفيديو لايك واشتراك بالقناة. في امان الله.